ايامكم سعيدة وكل عام وانتم بخير. اريد بس اقول لكم شغله واحدة، سبب توفيقك بالدنيا امك وابوك، سبب توفيقك بالدنيا ونجاحك بالدنيا امك وابوك. خلي الناس تعادي، خلي الناس تحكي عليك، خلي الناس تسقط فيك، خلي الناس تعلق عليك، شو يسوون خلي يسوون. امك وابوك، امك والله تطلع امك تدعي لك، قسما بالقران، قسما بالقران تسوى النار، تسوى كل واحد يعلق لك او كل واحد يحكي لك. عليكم العباس، امك وابوك دير بالك عليهم بالمصرف بالكل شيء، تخسرهم ترى والله العظيم. هاي درعك في الدنيا، امك وابوك درعك في الدنيا، ماكو غيرهم. هاي امك وابوك، اتصال رضا الله رضا الوالدين، شي يسوون خلي يسوون عليك، اهم شيء ترضى. والميتة امه يسوي لها ثواب ويقرا الفاتحة على روحه، واهم شيء اهم شيء اهم شيء ما تنسى والدتك ولا تنسى ابوك. هاي كل عام وانتم بخير واحلى عيديه. هاي انا اسوي هاي الجنة تحت اقدام الامهات، هاي الجنة وحق القران ماكو احسن منها. ترضى عليك روح درع حديد يجيك، ما ترضى عليك امك طيح بتهلكه. فيما اهم شيء ترضين عليك.